بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله يا أصدقاء، أهلا وسهلا فيكم في قناة دروس ميديا. درس اليوم في برنامج الأدوبي بريمير بقدم لكم اليوم أقوى سكريبت انتقالات احترافي مجاني خاص لكل الاستخدام في أعمال الموشن جرافيك وأعمال الأفتر إفكت مع أدوات تانية. معكم وجيه نجار، خلونا نشوف الدرس. اهلا وسهلا بكم اصدقائي بالدرس الجديد على قناه دروس ميديا. ان كنت اول مره بتشاهد هذا الفيديو لا تنسى تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه. برحب فيكم اصدقائي جميعا في قناه دروس ميديا، وان شاء الله اليوم معنا سكريبت جديد احترافي مجاني، مئات الانتقالات الاحترافيه والادوات الثانيه والمؤثرات الصوتيه والادوات. ان شاء الله راح يفيدكم كثير في عملكم بعد ما نزلنا سكريبت للبريمير. فان شاء الله الشركه نفسها مقدمه سكريبت احترافي او حزمي او باقه احترافي قريبه، يعني بما انه في للبريمير ان شاء الله في حزمه اقوى للادوبي افتر افكت. فحبيت شارك هاي الحزمه معكم، وراح اشرح بنهايه الفيديو التنصيب بشكل صحيح، وارجع اذكر للناس اللي ما تنصب مع سكريبت البريمير ارجع عيد التنصيب. نبدا يا اصدقاء على بركه الله. فانت اذا عندك الخطوه الاولى، مثلا عندك اي عمل سواء على افتر افكت، يعني سواء كان اي نوع من الاعمال، سواء كان موشن جرافيك، راح نحكي اذا كان عندنا موشن انه هي الانتقالات حلاوتها انها تستخدم في الموشن وبتضيف لمسه ابداعيه للموشن جرافيك. تمام يا اصدقاء، فانا راح اقصر المساحه بهي الطريقة. راح اخذ بس لهون. طيب رومان ويندو لاستخدم هذا السكريبت وهي الباقة المجاني، عندنا اكستنشن. في نهاية الفيديو راح اشرح للافتر وللبريمير. فعندنا نفس النسخة موشن برو 3.2.1، هاي احدث نسخة من الاكستنشن اللي بتضيف فيها الاضافات اللي بتكون من هذا النوع، يعني كنوع ابلجن. تمام يا صديقي، فعندك كل هاي الاضافات بهي القائمة مجاني. سكريبت بالكامل مجاني، انت عليك بس تستخدمه وتطبق. تمام، فاذا رحنا لهون للمجلد، تمام، فمنلاقي عندنا هون ساوند افكت. تمام، تقريبا 750 صوت مجاني. تمام، هدول مختلفين عن البريمير، يعني هذا للبريمير، هذا للادوبي افتر افكت. فانت عم تشتغل موشن، اي نوع من الاصوات عجبك وحبيت تطبق، تمام، اي نوع من الاصوات عجبك وحبيت تضيف اي صوت من هدول الاصوات، تضغط على ابلاي فبينضاف عندك الصوت هوني مثل ما أننا شايفين. تمام يا اصدقاء، فهدول بالنسبه للمؤثرات الصوتيه. كل هاي الانواع مؤثرات صوتيه احترافيه رائعه جدا، بتفيدكم في اعمالكم في الافتر افكت، في الموشن جرافيك والاعمال الثانيه. ممكن انتروهات. تمام، ممكن انا مشغل يعني المايك راح ياخذ صوت من الخارج اللابتوب، ما راح نحن ممكن نسمع بشكل صحيح هدول المؤثرات. تمام، المهم، فعنا 750. اول شيء الحزمه الاولى هي 750 مؤثر صوتي، اغلب الانواع اللي يعني الديجيتال، الووش، البوب، البيبر، التروب، الديجيتال، يعني اللي بنستخدمه كمان في اعمال الموشن جرافيك والاعمال الثانيه مثل انتروهات او ما شابه، حركات قوالب، حركات نصيه. تمام، اما الحزمه الثانيه اللي هي الاجمل والاهم اللي هي الانتقالات، عندنا فري بريسيت، نضغط عليها من هون فبنلاقي هاي الانواع. عندنا كل هاي انواع الانتقالات. تمام، لكن عندنا هون حزمة جرافيك، ممكن تكون حركات واشكال. تمام، للموشن، انترو، عرض الانترو، حركات الانفجارات. تمام، نصوص تايبوغراف، قناة اليوتيوب فقط لتستخدم هاي الانواع. قلنا بقائمة الجرافيك. تمام، عندنا هون قائمة اسمها جرافيك. عندنا تيكتشر وايب. تمام، كمان هون مثل الانتقالات، او يعني بتحسن تحط صورة على هذا النوع، الوميض مع التدرج الورقي او ما شابه. تمام، في عنا هون كمان نفس الشيء تقريبا. في عنا 3D كاركتر، حركات. في عنا كول اوت اللي هي إشارة التتبع أو الوصف أو ما شابه. تمام، في عنا هون الزوم، في عنا تأثيرات، يعني هاي فقط. تمام، فمنبلش شوفوا الديستوريشن، مثلا تأثير الديستوريشن، بدي احط هون نطبق التأثير بين هدول، او ارجع للسمبل للموشن. تمام، بدي اطبق حركة او انتقال. هون عندي زوم، عندي سبين، اضغط ابلاي. تمام، فبيطبق عندي هون بهاي الطريقة بين المشاهد. فاذا شغلت، تمام، بهذا الشكل، يعني انتقالات ان شاء الله كتير حتفيدكم في عملكم وتخدمكم. انتقالات كلها مجاني، السكريبت مجاني بالكامل. شوفوا هون. تمام، هاي تأثيرات
على ممكن على الصور. تمام، overlay semantic أنماط. تمام، ممكن بس فقط تضيفها. شوفوا طبقية adjustment layer. فأنت إذا عندك صورة تانية، تمام، يعني عندنا حزمة باقة من التأثيرات. لا تتسرعوا، شاهدوا مع الدرس معليش. شوفوا إذا خفينا قبل وبعد، شوفوا هيك. تمام، حطينا هون فول، يعني بيعطينا مثل النمط السينمائي أو الحركي، مثل هون apply. شوفوا كيف بتصير الصورة. تمام، بهاي الشكل، مثل نوع من ال RGB. هون قلنا ال overlay، شغلات بنحطها على الشاشة vertical. تمام، ممكن تحول الصورة لهي الطريقة، يعني تضيف تأثير تتحول الصورة هيك. إذا مشينا شوفوا بهذا الشكل، يعني تأثيرات رائعة، يعني مع حزمة مرفقة رائعة جدا. تمام، gradient ممكن تضيف أنماط أو تأثير الجريدينت على السكريبت بهذا الشكل. فقط تضغط على ابلاي وبتطبق وبتجرب. تمام، شوفوا. طيب عندنا هون element كمان عناصر هيليجوم او ما شابه زوم، حركة زوم. هاي تأثير زوم فقط، بس بتطبق وبتحطها، بتصير الصورة بتتجه نحو الزوم بهذا الشكل. تمام، بهاي الطريقة. طيب هلأ بالنسبة للأمور التانية كلها حلوة وسهلة. الكول أوت إذا ضغطت على أبلاي بأي مكان بدك تحطها، فكمان تضيف لك طبقة نصية. أنت عليك تعدل عليها. تمام، نشوف وين صارت. طبقة نصية هي. تمام، عليك تدخل لهوني وتستبدل النص. تمام، ومن هون بتحسين تضبط مكانه، سكيل وبوزيشن وما شابه. تمام. عفوا عفوا. ف منشوف هوني يعني كلها هاي الانتقالات، هاي حركات، هاي موشن تويل، هاي جليتش، تأثيرات الجليتش. تمام، نحط صورتين مع بعضهم هيك ونضيف انتقال الجليتش. هاي شوفوا انواع، كل انواع الجليتش. نضغط على ابلاي بنضيفه. فهي بشكل عام يا اصدقاء، ما بدي اطول عليكم الشرح لان بدي اروح اشرح كيف بتتنصب، بس انتوا اهم شيء تتابعوا. تمام، هيك خلاص تكون اتطبقت عندي، بس علي اني رندر او يكون جهازي قوي ان شاء الله لا تبين معي. تمام، الحركة فبتطبق بهاي الطريقة. فعندي قلنا ديستوريشن زوم، عندي جليتش. تمام، كله عندي سبيلت انقسام للشاشة، عندي السمبل. طيب غير الجليتش عندي شيب، يعني حركات هاي مستخدمة كمان في في الموشن. تمام، انتقاد بهاي الطريقة، شيب اشكال يعني. عندي هاي. تمام، مثل الخلفيات او شغلات افتتاحي، ديزاين. عندي جرافيك، عندي ترانزيشن فلات جريدينت، عندي لوجو يوتيوب شيب، يعني هدول الاشكال الانفجارات بنضيفها على الموشن او على العمل. عندي امور لليوتيوب، كل هاي الامور استعراضها يعني. جميل جدا، التعديل عليها سهل كتير، يعني سكريبت احترافي. بالنسبه لتنصيبه يا اصدقاء، انتم عليكم تحملوا اول شيء الاكستنشن، راح احط لكم اياه مع هذا السكريبت. لحد يقولوا منين بدي اجيب يا استاذ تنصيب الاكستنشن اللي بيكون بهاي الطريقه. هذا هو فقط انت بتنزل اول شيء الزي اكس بي، وهذا راح احط لك اياه. هذا بتنصب هذا عندك اول شيء، هذا عندك هذا. بعدين بتنصب هاي النسخه اللي هي الموشن اللي شفناها، موشن باك 3.2.1. تمام، بعد ما تنصبون، تمام، بعد ما تنصبون بتروح بتاخد هذا الملف كامل. هلا هيك راح اترك لك اياه، هيك بتفك الضغط عنه وبتختار نسخ. بعد ما تنصب لازم يكون عندك بالمستندات شيء اسمه موشن باك. تمام، موشن باك اذا ما كان موجود عندك بتنشئ ملف انت باسم موشن باك، بس لكن لازم يكون عندك موشن برو او موشن باك هون، وبتلصق الملف هون مثل ما هو فري بريسيت موشن باك. تمام، طيب بعدين بتروح للافتر افكت. بعد ما هلا راح احذف انا التنصيب، بتروح للافتر للموشن باك 3.2. تمام، بتروح لهوني. هلا انا راح احذف هدولي عشان اضيفها معكم انا وياكم. تمام، بعد ما اشتغلت هدوك الامور
طيب المهم، فبنيجي لهون تمام، بنحاول إنه نحن نضيف نسخة جديدة. تمام، بنيجي لهون نختار change path، ما تكون تعتبره في انتقالات ولا في شيء. فتحت الموشن باك وبدك تضيف مسار لهي الانتقالات، فبتختار change path، وبتروح للمستندات لموشن باك. تمام، هاي الحزمه اللي عم نحكي عنها، بتدخل عليها وبتحدد هذا المجلد اللي ضفته، اللي هذا هلا حملته الحزمه المجاني السكريبت، هذا اللي ضفته مثل ما هو من برا. تضغط سيلكت فولدر، فبيعطيك بده كود، تختار تشيك من هون هيك، هاي وتنتظر شوي، وبيفتح عندك السكريبت وكل شيء تمام. تمام، لحتى ياخذ بيتفعل عندك كل شيء تمام. هلا هو انا لقيته موجود. تمام، هيك كتب انه كود ثانك يو، تمام، انه تفعل الكود. طيب بالنسبه للاصدقاء هلا اللي موجود معنا، تمام، نزلنا نحن اكثر من حزمه، ممكن هاي وهاي وهاي وهدولي نزلناهن 4 في كل مجلد لحال. ففي ناس تضغط على ابلاي ما يتفاعل معه، فارجع اكتب انشئ مجلد جديد. تمام، هوني جوا الموشن باك اكتب فري بريسيت مثلا، نفس كلمة الافتر، فري بريسيتس بريمير بريمير. تمام، مثلا هيك، او سمي هذا نفسه مثلا نفس هذا الاسم، كنترول سي، حطه هون للافتر واكتب افتر افكت. تمام، مثلا بريمير، عفوا، بريمير، بهاي الطريقة، وحط المجلدات تبعيت البريمير كلها جواتها. تمام، هيك حطها كلها، هي تبعيت البريمير، هدول 4 على ما هيك بتذكر، وتحطها جوا هذا الملف تبع البريمير. هيك وحدناهن هون مشان ما يكون في أي خطأ من البرنامج. وبتروح من جوا وقت تختار تشينج باث، هيك نفس البريمير، تفتح تختار تشينج باث، هيك بتحدد، ترجع للخلف وبتحدد هيك تمام تبع البريمير، تضغط على سيلكت فولدر، وان شاء الله راح يفتح عندك ويتطبق ابلاي بدون اي مشاكل. كان معكم وجيهنا الجرمي، قناه دروس ميديا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.